حضرتك بالنسبة لي بني آدم checked all the boxes. حضرتك تملك شركة الله أكبر من أكبر الشركات في مجال الأدوية في مصر والشرق الأوسط شمال أفريقيا. مولانا الشيخ الشعراوي عمل 3 لوحات، واحدة للوالد وكتب عليها وما توفيقي إلا بالله، وأنا عمل لي واحدة كاتب وكان فضل الله عليك عظيم. عمر حضرتك دخلت أو رفضت صفقة كانت perfect on paper رقمها perfect بس قلبك كان بيقول لك كتير. 90% من شغلي كده، كل الناس تقول لي اللي معاك ده غلط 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 غلط، وكمل أكمل. لما جينا في الهيباتيتس سي كانت العلبة ب$33,605. بعتها بكام؟ اديتها لمصر بجنيه. فجأة نفسي اتكتم وقلبي وقف وعينيا قفلت ولقيت كعابي بتخبط في رجلي. ومرة كان هيجيلي إعدام، يعني كان هيجيلك كده $300 مليون الكوميشن بتاعته. شايف العالم ازاي اللي بيحصل دلوقتي؟ عمر ما كان الخطيب هيلعب في الزمالك ولا حسن شحات هيلعب في الأهلي. النهارده كريستيانو رونالدو بيلعب في السعودية. طب عايز ايه تاني؟ طب الدربكات دي حصلت ليه؟ عشان آخر الزمان. انه انك تمشي صح وهتغلط، وقف واستغفر وصلح ورجع الحق لاصحابه، مش تسرق لي 10 مليون جنيه وتقول لي هحج. خاف من ايه؟ وهناك من يعبد الله خوفا من ناره وهذه عبادة العبيد، وهناك من يعبد الله شكرا لله وهذه عبادة الأحرار. اللي يحب ربنا يغني، اللي يحب ربنا يزقطط، يحب ربنا يبتسم. قال له لسه فاكر قلبي يديلك أمان، ولا فاكر كلمة هتعيد اللي كان. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. يا راجل يا جميل. في العادي بنعمل مقدمة، بس في الحلقة دي مش هقول غير دكتور شيرين حلمي نقطة. تعالوا نسمع قصته، ولو لقيتوا الحلقة دي مفيدة وتقدر تساعد حد تعرفوه ابعتوها له، يمكن تكون سبب انها تغير حياته للأحسن. وما تنسوش تعملوا سبسكرايب. كل ما عددنا زاد كل ما هنطمن أكتر ونعرف إننا مش لوحدنا. أنا شادي شريف وده جي توكس. دكتور شيرين، أهلا منور. الله يبارك فيك. اخبار حضرتك ايه؟ الحمد لله كله تمام زي الفل. طيب انا اخش في الموضوع على طول. حضرتك بالنسبه لي زي بيقولوا كده بني ادم checked all the boxes. لو حبيت اقسم الموضوع كده كذا حاجه. على مستوى البيزنس، حضرتك تملك شركه الله اكبر من اكبر الشركات في مجال الادويه في مصر والشرق الاوسط شمال افريقيا، حجم موظفين مهول. دخلت في مجالات تانية غير الادويه، تعدين واستثمار، وكلها ناجحه الله اكبر. فعلى مستوى البيزنس حدث ولا حرج يعني. على المستوى المجتمعي دايما بسمع حضرتك مهتم جدا بمساعدة الغير، إن كان في فاركو من ناحية إتاحة العلاج للجميع، أو حتى في التعليم وتطويره والنشاطات اللي حضرتك بتعملها. على المستوى الأسري الحمد لله عندك عيلة جميلة كلهم بيحبوا بعض، وأكبر دليل الحمد لله أكبر دليل إن هي شركة مكملة بالحجم ده لحد الجيل التالت. ومعروف دايما الشركات بتقف لحد الجيل التاني، فإنها مكملة لحد دلوقتي إن شاء الله الأجيال جاية قدام، فدي حاجة تبين قد إيه إن في تماسك بالعيلة. على المستوى الشخصي بقى صيدلي، ماجستير وإدارة أعمال ودكتوراه في إدارة الأعمال. ما بتفوتش فرصة إن أنت تشتغل على نفسك وتطور نفسك وتفكيرك. ومن أحلى الحاجات اللي دايما بشوفها كل الناس بتتكلم على قعدتك، قد إيه قعدتك حلوة، مش مجرد عشان بني آدم ناجح، لأ، بس حتى بيقولك يعني برغم كل الحاجات اللي عنده دي كمان دمه خفيف، ودي نادرا لما يبقى فيه الكومبو ده كله موجود في بني آدم واحد يعني. بتاخد قراراتك بقلبك ولا بعقلك؟ لا بقلبي. بقلبك كلها. بس انت عندك
خمير. يعني انا جاي اتكلم النهارده مش عارف اتكلم في ايه، بس مم. عندي دقيق، مم. عايز بيتزا هنعمل، عايز كيك هنعمل، عايز مم. باتون سالي، عايز حادق، عايز حلو. فاولا العلم والخبره ده مهم جدا، صح. لان انت عندك 3 مكونات: جسد وعقل وروح، والتلاتة بيأثروا في بعض، والتلاتة منفذين على بعض. مثال: الأولى في الثانوية العامة، آخر امتحان، مراجعة ومذاكرة، أمها نزلت تشتري شوية حاجات، الموبايل بتاع أمها ضرب، ألو أيوة يا ماما، لقيت واحد بيقول لها يا بنتي أنا آسف، الموبايل ده كان في شنطة واحدة ست خبطتها عربية وتوفيت في الحال، وأنا لقيت النمرة دي فأنا بتصل بيك. البنت هيحصل لها إيه؟ تنهار. هتقع من طولها. دقيقة وأمها بتفتح الباب وداخلة: ماما. اسكتي يا بنتي، مش واحدة بنت حرام خطفت الشنطة وجريت. هل لما خلاص مامتها جت والشنطة هيرجعوها والموبايل لقوه والست ما ماتتش ومفيش حاجة واللي سرقتها خدت جزاء، هل البنت فاكرة حاجة من اللي ذاكرته وبكرة هتروح الامتحان، ولا ايديها بتترعش وجسدها تتراش. نهار بإيه؟ بخبر، وخبر غير صحيح صح. ولكنه خبر. فالتلاتة منفذين على بعض. فالعقل لازم، لأن فيه ال5 P's: proper planning prevents poor performance. التخطيط الجيد بيقي التنفيذ السيء أو المخطئ أو الفقير. فأنت لازم خبرتك تبقى موجودة، ولازم تدرس كل حاجة، بس في قانون وفي روح القانون. في لحظة صدق بتلاقيها في اللي قدامك، ونظرة يعني حاجة كده بتشوفها ما بتبقاش ظاهرة في الورق. يعني القاضي بياخد بالورق، صح. لكن انت بتاخد باللي بتحسه مع دراستك للموضوع. صح. اوكي. طيب، يعني بتاخد قراراتك بإلهام رباني ولا برغبة شخصية ولا الاتنين مع بعض؟ شوف حضرتك، لو طلعت نفسك من المعادلة بقول إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت، فأنت النهاردة نمرة 1 جاي الدنيا تنفذ متطلبات الله منك. استخلفك كصيدلي وأعلمك إزاي تعمل الشفاء. لو أنا اديتك حاجة بجنيه واديتني حاجة بجنيه، إحنا الاتنين هنخرج كل واحد فينا في جيبه فيه جنيه. صح. لو أنا اديتك فكرة وأنت اديتني فكرة، إحنا الاتنين هنطلع بفكرتين. لو أنا عندي حب لك وأنت عندك حب ليا، النتيجة أساسية، لأن الناس لا تهتم أنت بتعلم قد إيه لغاية لما يعلموا أنت بتهتم قد إيه. People don't care how much you know until they know how much you care. ففي الصحة no patient should be left behind. مفيش عيان لازم يقعد من غير علاج، والتكلفة بقت غالية. فأنت لازم في قراراتك برضو الدواء يبقى متوفر، وممكن تستحمل شوية، وممكن يحصل تغيير في الأسعار، بس في الكل ككل أنت ليك دور لازم تعمله، وإنك توفر الدواء الآمن الفعال اللي في متناول الناس للناس، تعمل أكسس. فمع القرار العلمي في قرار كمان أدبي وروحي. يعني أنت لو فاتح مستشفى وداخل واحد تعبان وما عندوش فلوس والزايدة هتنفجر، يا تقول له تروح على الحسابات تدفع الفلوس الأول وإلا مش هندخله، أو تعمل العملية وتقول له لما ربنا يكرمك وتقوم بالسلامة وتشتغل بهات الفلوس. دي حاجة ودي حاجة. فاللي بيشتغل دنيا بس يشتغل بالنظام الأولاني، والله أنت تقدر تدفع تمن السلعة تاخد السلعة. لكن في حاجة لما تيجي توصل لصحة الإنسان وحياة الإنسان، لازم هنا يسبق العقل الخير. يعني احنا لما جينا في الهيباتيتس سي كانت العلبة ب$33,605، اديناها لمصر بجنيه العلبة وتعالجت مصر. وبعد ما عالجنا القوائم الانتظار جبنا 8 عربيات من ألمانيا، جبنا 4 مليون وحدة تحليل مع صندوق تحيا مصر، وحللنا وعرضنا على سيادة الرئيس، عمل 100 مليون صحة. وزارة الصحة 3500 وحدة صحية في أقل من سنتين. 70 مليون مصري فوق سن ال 18 اتحلل لهم مش بس فيروس سي، سكر وضغط وبدانة وطول ووزن
واتعملت خريطة صحية لمصر واكتواري للتأمين الصحي، هنعمل ايه والناس دي هيجي لها ايه، وكل قرية وبلد فيها ايه، بحيث نقدر نشتغل ازاي. عندي سؤال، اتفضل. حضرتك قلت لي بكام دولار وبعتها بجنيه؟ العلبة اه 33,605 دولار و4 سنت، وعندي بعت- الفاتورة. بعتها بكام؟ ما بعتهاش، اديتها اديتها للحكومة بكام؟ لمصر بجنيه. ليه؟ لأن الجنيه ده أقل فئة، لأن جت جهة كان راسي عليها حاجة قالوا لي ما ينفعش تتبرع لمصر. قلت له مين قال أنا بتبرع؟ ده بجنيه، مش الجنيه دي فلوس. قال لي قلت له طيب عايز إيه؟ اوكي. فهي الفكرة إن عندك حساب هنا وحساب هناك، وبيني وبينك اللي يعرفه مش عايز لا حاسبه هناك ولا يقول له أي حاجة. أنت جاي تعمل عبد ولا جاي تقول له حد دخلني؟ والعابدون أربع، هناك من يعبد الله خوفا من ناري وهذه عبادة العبيد. ده خايف يترفد فبيشتغل على الحركرك، يعني التقييم بتاع الأداء في مارس تلاقي الاتش ار الراجل ابتدى يظبط بقى نفسه قبليها بشهرين، عشان ايه؟ في التقييم يبقى فاكرين له كويس. وهناك من يعبد الله طمعا في جنته وهذه عبادة التجار، ده اللي بقى باعلك البيع وفين البونص وهاخد حوافز ايه. وهناك من يعبد الله شكرا لله وهذه عبادة الأحرار، ده اللي خايف يترفد ولا عايز بونص، ده فخور انه شغال في الشركة دي. وهناك من يعبد الله لذات الله وهذه عبادة الأبرار، فلو لم يكن هناك جنة ولا نار أليس الله بحق أن يعبد؟ فأنت بتقول له دي رابعة العدوية. اقبلنا. اه لا، ربع دخلت أحبك حبين، اه حب الهوى وحبا لأنك أهل لذاك. فكان كلام جميل. صح صح. عمر حضرتك دخلت او رفضت صفقة كانت بيرفكت اون بيبر، ارقامها بيرفكت، بس قلبك كان بيقول لك لا؟ أوه كتير. احكي لنا، عايز تحكي لنا على حاجة عندك؟ لا كتير، اوكي يعني كان كتير. في حاجات كانت ممكن يبقى الوضع بتاع النهاردة مضروب في 50 70، ولكن لو كنت عملتها ما كنتش عملت اللي أنا عملته، اوكي اوكي. لأن قرارك ما كانش هيبقى في إيدك، كان هيبقى في حد جاي يمتلكك عشان يمنع الخير اللي هيحصل منك. اوكي. فلما تحس إن اللي داخل مش داخل بنية استثمار بل استحواذ من أجل إنه يقفل، لا ده مفيش داعي منه. اوكي. حصل العكس بقى؟ ومرة حاجة. حصلت حاجة أنيل من كده، اوكي. بس دي مش هنحكي عليها عشان هنروح أنا وأنت في حتة ماشي. تانية. اتعرض عليا مرة مبلغ طائل من المال لعمل خدمات للناس، خدمات للناس، فرفضت لسبب معين، وربنا أكرمني لأن بعد كده الموضوع ده كان سبب فيه مشكلة كبيرة جدا، وكل اللي دخلوا فيه يعني كان هيجي لك كده 300 مليون دولار الكوميشن بتاعته، يعني مش اللي هتصرفه ده بسم الله الرحمن الرحيم ده كده. كده مصاريف إدارية، زيرو كوست يعني. مصاريف إدارية. فطلعت من هناك على جهة قالوا تعرض كذا وده كذا، بس يعني اوكي. الحمد لله. الحمد لله. ومرة كان هيجي لي إعدام. يعني ايه؟ بقول لك هو عارف طيبة القلب تخليك تعمل كل حاجة. اه قابلت واحد في الطيارة وتصاحبنا وتقابلنا كذا مرة، وبعدين جه قال لي أنا دخلت مناقصة ما في جهة ما وأنا أقل الأسعار وأحسن الجودة، وأنت تعرف رئيس الشركة ممكن تكلمه. أنا عامة بخدم الناس بلا مقابل، ولكن في حاجة قالت لي بلاش. بعديها بكام شهر لقيته في الجورنال إعدام، لأن رست عليه الحاجة، بس الحاجة كان عامل لها تنفيذها عشان تودي لناس تانية معلومات عن حاجات معينة. سبحان الله. فهو أقل سعر داعمينه عشان يدي سعر واطي وجودة كويسة. فساعات هو لوحده بيخرجك ليه؟ لأن أنت دخلة الغشيم اللي عايز الخير، ولكن ساعات يقول لك لا بلاش، فما بتعملهاش. طيب. وبتستخير طبعا. طبعا. بس هل حصل بقى في حاجة، كل حاجة منطقيا بتقول لك لا بس قلبك بيقول لك خش انت؟ حصل مع حضرتك الموقف ده قبل كده؟ 90% من شغلي كده، كل الناس تقول لي اللي معاك ده غلط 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 غلط، وكمل اكمل اكمل. انا جدي،
الكابريكورن ده يعني يدي اشاره يمين ويعمل نفسه نام كده ويلف ويرجع تاني. مش حاسبها، عاملها لا يستسلم، مش عناد، فاهم. تحدي. تحدي بس كده. حلوة قوي، حلوة قوي. لا ميكس. وصلت له امتى يا دكتور؟ يعني الثقة اللي حضرتك بتتكلم بيها دي والمعادلة السهلة الممتنة زي ما كنا بنقول كده، وصلت لها من وانت صغير ولا وصلت لها بعد خبرة معينة، بعد سن معين، عند سن معين؟ بحب قوي عند سن معين دي. هو في طريقين، والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا. ده المحب المريد، ده اللي بيسلك الطريق ويجتهد. وفي إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون، ده المحبوب المراد. يعني سيدنا موسى كان نبي وهو لسه بيبي وبيترمي في السبت في النيل، وربنا هيرجعه لأمه ويجعله من المرسلين وهو لسه بيرضع. فده ما عملش حاجة وما جاهدش علشان يبقى نبي، هو ربنا مختاره كده، تشوزن. ولكن يمكن مولانا الشيخ الشعراوي عمل 3 لوحات، واحدة للوالد وكتب عليها وما توفيقي إلا بالله، وواحدة لأخويا شار اللي كان الشيخ الشعراوي يحبه قوي، كتب وقل ربي زدني علما. وأنا عمل لي واحدة كاتب وكان فضل الله عليك عظيما. ففي حاجات كتيرة في حياتي ربنا كان بيسهلها عشان يخليك توصل للي هو عايز يوصلك إليه. يعني مثلا هقول لك أسرار بقى ما عدى عليها، عدى عليها 50 سنة. الثانوية العامة عشان أخش صيدلة لازم أجيب مجموع، صح. وأنا يعني مش كويس أوي في الرياضيات، غيرت 4 مدرسين في الثانوية العامة ومش عارف. ولكن كنت بعمل حاجة، كنت بفتح المصحف في اتجاه القبلة على سورة الفتح وأقرأ أول 3 آيات، إنا فتحنا لك فتحا مبينا. فعندك في الهندسة الفراغية بما إن ده يساوي ده اثبت إن ده يساوي ده، فاكتب بما إن ده يساوي ده وأسيب 6 أسطر فاضيين وأحط إذا ده يساوي ده، أطلع واحدة من هنا وأنزل واحدة من هنا واللي في النص يعني حاجات قريبة شوية. المصحح كان إيه، هو ماشي كده في الثانوية العامة بسرعة ياخد. عشان كده لما سيف ابن أخويا بيقول لي الشيخ الشعراوي الله يرحمه ادعي لي أجاوب صح يا مولانا، قال اللهم وفقه لما يعجب المصحح. اللي ممكن تجاوب صح ويبقى المصحح مش عاجباه إجابتك. صح. فهي في إشارات دي أكيد ربنا بيحطها لك على الطريق، إن مثلا امتحان أنت مش مذاكر حاجة خالص، ويوم الامتحان الصبح تقول هفتح 3 ورقات، تخش تلاقي ال3 ورقات دول وتقوم جيد جدا. صح. فده بيقول لك أنا بديلك البوش. مرة في سبق 400 متر، أنا كنت أمين اللجنة الرياضية في كلية الصيدلة 400 طالب في الدفعة، 300 بنت و100 ولد. ال100 ولد هعمل فريق كورة وباسكت وفولي وهاندبول وهوكي واختراق ضاحية و400 متر و100 متر. كلية تجارة 5000 واحد في الدفعة، فهو سهل يلاقي لعيبة، لكن أنا هجيبهم منين؟ فأنا كنت المتمم الحسابي كل الفرق. اختراق الضاحية من طابية سيدي بشر لغاية استاد الجامعة جري ماشي، تروح بقى صلاة الجمعة يوميها العضلات تشد. فجيت في 400 متر عمري ما جريتها، الراجل ضرب المسدس جريت سبرنت 400 متر. ما انا مش عارف بقى، انا بجري سبق يلا اجري يا جدع. فمشيت اول تاني تالت رابع خامس سادس 7 من 8 في اخر 100 متر. فجأة نفسي اتكتم وقلبي وقف وعينيا قفلت، ولقيت كعابي بتخبط في رجلي 7 سادس خامس رابع تالت تاني اول. ده اسمه ذا سكند ويند او الريح الثاني عند ابطال الرياضة، او ما اسميه بلا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. ونعم بالله. فلما ربنا ياخدك في تجربة والتانية والتالتة وتلاقيه في ظهرك في حاجات بسيطة، يعني مرة في مطار وما عنديش شنطة ومفيش شنط بتتباع والوزن زايد ولازم تشيل حاجة، أنا ومراتي وابني واقفين نلاقي كيس طاير مفتوح يعمل لاندنج بينا احنا التلاتة. طب هتقول لي ايه؟ مش خد يعني هو موجود ممكن يخرق النواميس هو الله.
لا يجب عليه شيء، محدش يقول لي اعمل وما تعملش. صح. اوعى تفلسف وتقول لواحد انت اتق الله اعمل الصح، انت مش هتخش الجنة، انت هتفلسف، هيدخله هو انت يقول لك انت هتتحكم في ملكي. طب انت بقى ما انتش داخل امم فمحدش يتفلسف. عارف نكتة القرد والبغبغان اللي في الطيارة بيتفلسفوا لا. عاملين هيصة. فطلع القبطان قال اللي هيعمل هيصة هرميه بره الطيارة. عملوا هيصة، رمى الجوز، فالقرد بيقع والبغبغان طاير. القرد بيقول الحقوني، فالبغبغان بيقول له انت بتعرفش تطير؟ قال لا. قال له طب اعمل هيصة بتفلسف ليه؟ فطالما مش عامل مش فاهم، سيب الامور تجري في اعينتي. فهل امتى ربنا مؤيدك؟ من اول يوم. وكان فضل الله عليك عظيم. وادالك اسره حنينه، وادالك جدتك اللي تحكي لك حكايات تخليك تاخد القرارات من غير ما تفكر. خلاصة القصة انك بتعرف يعني ايه قيمة الرضا والقناعة، وان الخيانة وحشة، وان الطمع يقل ما جمع. كل ده وانت بيبي صغير بيتحكى لك. عشان كده بنصح الابهات والامهات والجدود الفاضيين يحكوا حكايات جميلة للولاد وهم بيناموا، فيقربوا منهم ويدخلوا لهم الاخلاق الحلوة جوه. يعني بيت جدتك زمان تلاقي مكتوب الصبر مفتاح الفرج، صح. تبقى عارف ان لازم الواحد يبقى عنده صبر، وهكذا. فكانت الحاجات دي بتتزرع indirectly. فهل في وقت حسيت فيه؟ طبعا انت بتطحن وبتتفرم، مفيش حاجة سهلة بتخش في المفرمة. ولكن دايما لما بتبقى واثق إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله، بتبقى مطمن إن اللي بيحصل ده بقدر الله وقضاء الله، فبتكمل. وعمري ما في سبق جري بصيت يميني ولا شمالي اللي جنبي بيعملوا ايه، ببص على خط النهاية، ايه الدور اللي انا المفروض اعمله بأداء بحسب الطاقة اللي ربنا مديها لي. لأن زي ما قلنا لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. حلو قوي. لو جه شاب النهارده جه قال لحضرتك دكتور شيرين انا اتعلم منك كتير قوي، بس الظروف مختلفة عن زمان، والنهارده عشان اقدر احقق اي حاجة لازم اتنازل عشان العالم بقى صعب، تقول له ايه؟ شوف حضرتك، في حاجات لا يتنازل عنها، وفي حاجات بتنازل عنها زي وقتك، تتنازل عن بعض وقت لأداء شيء معين، فده تنازل. لكن في الخير والشر، يعني ما تروحش تقتل واحد عشان تتنازل عشان تاخد شغلانه. صح. ما تزيفش فلوس، يعني الحلال بين والحرام بين، وبينهما امور متشابهات. ممكن تتقي الشبهات عشان ما تقعش، لكن لو في حاجة شبهات خفيفة ممكن تعديها لفترة صغيرة، تاخد نفس وتكمل. لكن الأساسيات اللي باينة، لأن اللي ما تحبوش يتعمل فيك ما تعملوش في حد. يعني واحد قال لك انت هتاخد الشنطة دي من هنا توصلها هنا هتاخد فلوس كتير قوي، لازم تعرف الشنطة فيها ايه. ممكن فيها قنبلة، قرار في داهية. فيها مخدرات، صح. ممكن تفرقع فيك، ممكن اي حاجة. فالتنازلات بتبقى. وبعدين أقم حيث أقامك الله. ربنا جعلك في الأسباب، اشتغل. جعلك في التجريد، سبح. كلمتان خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان حبيبتان للرحمن، سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. غراس الجنة، سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يعني عايز تعمل لاندسكيبنج لأسرك في الجنة، اعمل إيه؟ سبح، اعمل خير. فاضي وما وراكش حاجة ومش لاقي شغل، انزل علم عيال الحتة القراءة والكتاب، علم الناس من علمك اللي عندك. ما هو الشكر من شكرة البئر أي امتلأت وفاضت وأعطت من حولها. من كان عنده فضل ظهر فليعد به على من لا ظهر له، ومن كان عنده فضل زاد فليعد به على من لا زاد له. اللي ربنا ادالك منه وعندك منه كتير، بدل ما تقفقف طلع منه وادي خير للناس التانية. فقول له ما تيأسش، اطرق الأبواب بإيديك، السنة العمل، وقلبك السنة التوكل
وتعلم أن الله سبحانه وتعالى بيقدر لك الخير. حلو قوي. لا طيب، دايما بنتكلم على النجاحات والإنجازات، وحضرتك كانت الله أكبر الله أكبر تمسك الخشب، يعني إيه زي ما قلت لك كده في مقدمة الحلقة، نجاحات على كذا مستوى. بس عايزك تقولي على أكبر غلطة عملتها فاكرها لحد النهاردة، اتعلمت منها إيه؟ أكبر غلطة عملتها وتعلمت منها إيه؟ لا، هي مش غلطة، هي قضاء الله وقدره. إن ساعات بتثق في ناس مش أهل ثقة، ولكن ده بالبلدي بيحول لك الفلوس اللي خدها من حسابك في الدنيا لحسابك في الآخرة. فده لما هتشوفه في الآخرة هتبقى فرحان بيه برضه. يعني مفيش غلطات. يعني أوكي. هو أنت طالما بتفكر وبتعمل وتاخد القرار وتعمله ما بتبقاش غلطات، بتبقى غيرك استغلك استغلال غلط. يعني أنا ممكن أسيبك مرة تعمل حاجة تبقى غلطتك، التانية بتبقى غلطتي، صح. فلازم أخد بالي بعد كده وأقول له كنت فاكرك أخ طلعت أخ. أوكي. بس كلمتين سهلين. واضح الفكرة اللي حضرتك بتقول عليها دي كان فيها حاجة حد، مع طبعا مع كامل الاحترام، حد إيه استغلك. حدود مش حد، لا استغل حدود كتير. حدود كتيرة. أوكي. هل لما الواحد حد يستغله بطريقة كده المفروض إن هو يتغير عشان يبقى أنصح ويعرف ما يضحكش عليه بعد كده، ولا تفضل زي ما أنت؟ شوف حضرتك، كل واحد انت بتحاول تساعده عشان هو يبقى كويس، انت نيتك انك تساعده وهو نيته انه يسرقك. يعني جالك واحد قريبك وطلعت 10,000 جنيه حطيتهم في ظرف كده قدامه عشان مش عايز تديهم له في ايده، وعملت نفسك مش واخد بالك وهو بص لقى في الظرف 10,000 جنيه قام سارقهم واخده. انت نيتك ايه؟ وهو نيته انت بعت له الفلوس وهو رزقه ومكتوب له، بس هو نيته هو بياخدهم كانت حاجة تانية. لو واحد هو داخل بيعمل معاك الشغل ونيته الخير وشاءت الظروف، لأن الإيمان 6: بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر والقدر خيره وشره، وده اللي بيزيد وينقص. فلا بد من الرضا بنجاح الأعمال أو بخسارة الأعمال وفشلها. فالمكسب والخسارة مش هو الموضوع. الموضوع إن يبقى زي السكس بلف كده، اتجاه واحد الفلوس داخلة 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 داخلة، وتيجي تطلع مفيش. ولو لقى نفسه حاجة بتكسب يقوم عامل لها شركة تانية لوحده، وهو مقنعك ان هو كويس وبيحبك وراجل طيب. فده بتقول ربنا يسعده ويبعده. يعني ربنا ايه؟ يسعده ويبعده. ليه؟ لان انت كمان مكتوب لك الفردوس الاعلى، اعمالك توصلك للجنة الثالثة، وما من شكة يشكها المسلم الا له بها صدق. يعني انت ممكن تعمل حسنة وترى في نفسك انك عملت الحسنة ما تتحسب لكش عشان فيها مراء. لكن ايه اللي بيتحسب؟ ان واحد يعمل فيك حاجة. الرسول صلى الله عليه وسلم يقول أتدرون من المفلس؟ قالوا المفلس من لا درهم له ولا دينار. قال لا، بل المفلس من أتى يوم القيامة بصلاة وصيام وزكاة وقد شتم هذا واغتاب هذا وأكل مال هذا، فتؤخذ من حسناته لهذا ولهذا ولهذا حتى تفرغ، ثم تؤخذ من سيئاتهم فتطرح عليه ثم يطرح في النار. فاللي كان نيتك انك تساعده وتقومه تخليه يكسب، وهو شاف انه بياخد بس وما بيديلكش حاجة، ده هيحول لك للآخرة. وللآخرة أكبر درجات وأكبر تفضيل. بما إنك تعيش في الدنيا هنا 70 80 90 سنة، تقعد في القبر 7 5 8000 سنة، تقعد يوم القيامة 50,000 سنة، وبعد كده أبدية. يبقى أحسن يتحول لك على فين؟ على هناك. أنت هتهاجر كندا وبعت كل ممتلكاتك، هتحول كل الفلوس على كندا ولا على ألمانيا؟ أنت رايح بلوفتهانزا ترانزيت ساعة في مطار فرانكفورت. لا، هيبقى معاك كارت يا دوبك تاكل تشرب الساعة اللي هتقعدها، لكن كل الفلوس هتحولها على كندا. فاحنا رايحين فين؟ الجنة. وأن إلى ربك الرجع وأن إلى ربك المنتهى. بس أنا فيا عيب إن أنا بعمل فول امباورمنت اللي بثق فيه أو اللي بديله الفلوس، فبخليله سلطة مطلقة. ونصيحة: السلطة المطلقة مفسدة.
يعني حتى لو قريبك، حتى لو قريب منك، لما بيبقى كله اوبن صح. وما تسألوش خالص، بتسيبه هو غلبان، هو الشيطان ضحك عليه. يعني اسم الواسع خليك تتقبل كمان اللي هو عمله. هو استغلك ليه؟ لأنه حاسس إنه محتاج، والفلوس حلو، وبالذات إن إحنا خلاص دخلنا في آخر الزمان، وزمن عودة المسيح عليه السلام فيه الأنتي كرايست الدجال. المسيح جاء بالروحانية، بالحب، اللي يديك على خدك اليمين يديله خدك الشمال. عشان كده أنا شغال بالنظام ده. لكن الدجال يأتي بالمادية. عمر ما كان الخطيب هيلعب في الزمالك، ولا حسن شحات هيلعب في الأهلي. النهارده كريستيانو رونالدو بيلعب في السعودية، طب عايز إيه تاني؟ أبجني تجدني، هتديني كام؟ أنت في شركة وبتاخد كذا، طب أديك 3 أضعاف وتجيب لي الزبائن بتوع الشركة ونعملوا شركة جديدة. هوبا، وتفتكر نفسك فتك، ده أنا العلاقات دي أنا اللي عملتها؟ لا، دول زباين الشركة، سرقتهم ورحت حتة تانية، يديك قرشين زيادة، يحصل لك إيه؟ يجي لابنك مرض كذا وتتخبط العربية ويحصل لك كذا، هتصرف اللي خدته. فاللي يفهم يبقى ماشي صح، عشان ربنا يكرمه. حلو أوي، حلو أوي يا دكتور. خدتني في حتة كده مهمة أوي هسألك عليها بقى. شايف العالم إزاي؟ اللي بيحصل دلوقتي. اللي بيحصل دلوقتي كله مكتوب في كتاب الفتن والملاحم من 1400 حاجة سنة. ففي آخر الزمان الزم بيتك وقل الله الله، عليك بالذكر والزم خصيصة نفسك، قفل على عيالك وعلى شغلك وعلى بيتك، وأكثر من ذكر الله. لأنه هو لما بيدي التاف تايم أو الأوقات الصعبة عشان ترجع له، ففروا إلى الله. أنت عشان تاخد من مديرك أجازة، تقول له أنا عملت كذا، حققت التارجت وعايز أجازة أسبوعين، فلازم تظهر له أعمالك كويسة الأول وبعدين تطلب. سبحانه وتعالى يقول لك وتوكل على الحي الذي لا يموت وسبح بحمده وكفى به بذنوب عبادي خبير. يعني عارف كل بلاويك، بس بيقول لك أنا مديرك اللي مش هيتغير، وفي إيدي كل حاجة، وتعالى واعتمد عليا حتى لو أنت منيل بنيل. لأنك لو ما غلطتش، طب اسم الغفور هيشتغل إزاي؟ يذنب العبد ويقول أستغفر الله العظيم، يقول رب العزة أعلم عبدي أن له رب يأخذ بالذنب ويغفر الذنب قد غفرت له، فيمكث ثم يعود للذنب فيقول أستغفرك ربي وأتوب إليك، يقول علم عبدي أن له رب يأخذ بالذنب ويغفر، في الآخر يقول أشهدكم أني قد غفرت له. إنما التوبة على الله للذين يعملون السوء بجهالة ثم يتوبون من قريب، فأولئك يتوب الله عليهم وكان الله عليما حكيما. وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن، ولا الذين يموتون هم كفار. إنه إنك تمشي صح وهتغلط، وقف واستغفر وصلح ورجع الحق لأصحابه، مش تسرق لي 10 مليون جنيه وتقول لي هحج، لا، ترجع ال10 مليون للناس اللي انت خدتهم منهم. أبرك من الحج. فدايما تبقى ماشي على قد ما تقدر نيتك صح. غلطت نتيجة ظروف وساعات وضعفت ونفسك ضعفت، ما انت لما بتشوف كتير اسم الواسع بيتجلى، ولما تشوف بناس بتغلط ما بتكرههمش، تزعل عليهم وتدعي لهم، تقول الحمد لله الذي عافانا قد كنا مثلهم فمن علينا الله. فالعالم ده متغير، في ايه؟ في شدة، في مشاكل. طب تقول لي ايه كصيدلي؟ تقول لي لازم فورا يتعمل صناعة خامات دوائية في مصر من شركة البتروكيماويات اللي في العمرية. ليه؟ لأن سلاسل الإمداد السبلاي تشين بنسبة كبيرة ممكن تقف لو حصل أي حاجة عند مدخل البحر الأحمر، فالشحن هيقف اللي جاي من الصين والهند. فبعد سنتين 6 أشهر أجزخانة، 6 أشهر موزع، 6 أشهر تم الصنع في المصنع، 6 أشهر خامة، بعد سنتين مش هيبقى فيه قرص دواء في مصر. يبقى نعمل ايه؟ يبقى كحاجة استراتيجية مهمة للدولة، يا دولة لازم فورا نصنع الخامات الدوائية، وما نصنعش 3000 مادة في 30 دواء ضغط
30 دواء سكر، لا انا هعمل واحد بس سكر، واحد بس ضغط، واحد سيوله للدم، واحد مضاد للفيروسات، واحد للمرض. هعمل 20 دواء ليه؟ عشان لو كله وقف دول يشتغل. محتاج ايه؟ محتاج مبروك، شد حيلك، بس مش عايزين حاجه تانية. محتاج الله ينور، محتاج يلا بينا. انت عارف اللي دخل قهوه قال في حد عايز يتخانق، محدش رد. دخل تاني يوم في حد عايز يتخانق، طلع له واحد جد قال له انا عايز اتخانق، قال له بقينا 2 عايزين نتخانق، في حد تاني عايز يتخانق. فهي نفسي بس حد يبقى عايز يعمل حاجه، صح. يلا بينا. ليه؟ عشان اهلنا. ليه؟ عشان من حقهم يلاقوا العلاج، وفي الاخر اللي في علمه هيتم. طب الدربكات دي حصلت ليه؟ عشان اخر الزمان. طب مطلوب مننا ايه؟ مطلوب اللي الرئيس السيسي قال لازم يبقى الشعب ايد واحده، ما يوقعش بينا حد، ما يخشش ناس يقول لك ده زملكاوي وده اهلاوي، ده مسلم وده مسيحي، ده طويل وده رفيع. قال لك البلد دي بتاعت مصر. انا اشتغلت في تطوير التعليم مع الله يرحمه محمد عبد السلام المحجوب محافظ الله يرحمه. اسكندريه. كان يقول لك عايزين طفل موهوب، قالوا لا، مواطن صالح موهوب. واحد مواطن يعني مسلم مسيحي. حتى الرئيس قال ايه في خطاب الشرطه؟ قال حتى اللي بلا دين بس يا عيني عليه، اللي بيفقد ربنا ده ايه؟ يعني احمد بن عطاء الله السكندري بيقول لك ماذا وجد من فقدك وماذا فقد من وجدك. ده عيني عليك. فلازم يبقى مواطن نمرة 2 صالح عنده اخلاق، والاخلاق دي في كل الديانات وفي كل الاعراف. صح. تعملش في الناس اللي مش عايزه يتعامل فيه. نمرة 3 مبدع. هنا بقى نفكر، لانك لو مبدع بس هتبيع للعدو زي ما قلت لك صح. اللي عندك علشان يضربك بيه. طب وليه؟ هل بتحاك امور من اول الخريف الهندي اللي عملوه، وفي دومينوز افكت. قال لك تونس تقع وراها ليبيا وراها سوريا والعراق وتيجي مصر. الرئيس السيسي ربنا يقويه عمل ايه؟ قال لك ستوب ذا دومينوز افكت، وقف هنا يا جدع. هنوقف الارهاب ونوقف التخلف ونبني مصر. الناس اللي بتقول لك بنى العاصمه ليه؟ كان لازم يبنيها. روحوا افريقيا وشوفوا عامله ازاي. انا لسه جاي من كذا دوله افريقيا، مفيهاش حاجه خالص، بح. واهم حاجه لشعب مصر، اوعى تطوق الضرب في اللي جنب منك. وسالت الشيخ الشعراوي يا مولانا لو عندنا نص العيش نعمل ايه؟ قال كل نص طقه في ضعف الوقت، مش تضرب اللي جنبك في طابور العيش. نساعي بعض. تبارك الذي بيده الملك وعلى كل شيء قدير، الذي خلق الموت والحياه ليبلوكم ايكم احسن عملا وهو العزيز الغفور. يبقى اذا سبحانه وتعالى عمل ده عشان نساعي بعض، وهو قادر. يقول في حديثه القدسي نفس الحديث: لو أن أولكم وآخركم يا عبادي، لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم اجتمعوا في صعيد واحد فسألوني فأعطيت كل سائل مسألة، اللي عايز مليار، اللي عايز عربية، ما نقص ذلك من ملكي إلا كما ينقص المخيط الإبرة إذا أدخل ماء البحر. هل ربنا في كل بلد كان ممكن يعمل نيلها وذهبها وقمحها وكله؟ طب ليه عمل كده؟ يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا. تعارفوا دي فيها معرفة، فيها إصداء معروف، وفيها عرف، فيها عرفان، فيها معارف. 10 معاني لكلمة تعارف. فهو عمل دي علشان ادخلي في عبادي وادخلي جنتي، عشان نفك حتة اهبطوا بعضكم لبعض عدو، عشان نرجع تاني. فالحل لازم شعب مصر يبقى فاهم ان الرئيس بوجوده في اماكن معينة له رؤية عليا، شايف اللي بيحاك وشايف اللي بيجهز وبيحاول على قد ما يقدر. هل في اخطاء بتحصل؟ هل في حرامية؟ هل انا عندي في شركتي مفيش حد وحش فيه من ال 8000؟ لو واحد في ال1000 في 28 هنعمل ايه؟ لو مسكناهم هنستبعدهم ونوقفهم. هل في ايدي ان انا امسكهم كلهم؟ لا، بس ربنا هيقفش الوحش وهيعلم الوحش الدرس، لان البر لا يبلى والذنب لا ينسى والديان لا يموت. افعل ما شئت كما تدين تدان. لحمة واحدة، نستحمل بعض، نساعي بعض، نفهم ان رأس مالنا هو الوقت.
تقول سبحان الله، تقول الحمد لله، كل ده خير. كل نفس بتاخده وتطلعه تسبح فيه بحمده. كل منظر تشوفه، تشوف ألوان أحمر أخضر، سبحان الله بحمده، خلقني مفتح وما ادانيش عمى ألوان، وبشوف بتجلي اسمه البصير، وبسمع بالسميع، وبشوف القدرة بتاعته في خلقه، بشوف تجليات أسماءه طول ما أنا ماشي، ومزقطط إن أنا في ملكه وفرحان بيه. وما بنقولش إن الوقت الشديد جه، بس بنقول السهل عدى واللي عدى عدى بس. حلو قوي يا دكتور. الله يا دكتور، والله يعني الواحد بيسرح كده. طمنت قلبي. يعني على قد ما الواحد بيشوف حاجات بيقلق منها، وقلقان لينا حق نقلق، بس كلامك كده كان فيه الشيخ محمد زكي إبراهيم طمأنينة. رائد العشيرة المحمدية رحمه الله كان يقول جملتين كل واحدة بكلمتين: أنتبه فانتبه، فهمته فهمته. الله. يعني أنت بالله فانتبه، وما توفيقي إلا بالله. حلو أوي. فهمته فهمت، خلاص بقيت في الهيام، في الرضا، في ملكوته. حلو أوي أوي. طيب مش عارف أقول لحضرتك تقول لي دعوة أو عادة أو ذكر، أيا كان، حاجة بسيطة اللي كل واحد بيتفرج علينا يعملها كل يوم، ولو عملها كل يوم هيشوف الفرق بعد كده. حاجة بسيطة. أولا عادة زي ما قلت لك، أول لما يفتح عينيه الصبح دي خلاص أنا بقيت أعملها كل يبتسم يوم. له ويرمي عليه كل حمله، واللي هيحصل منه، واللي هيسيب خلقه يعملوه فيك بأمره وبقدره. والإيمان هنا بالرضا. فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. عبدي إن أنت رضيت بقدري أعطيتك حق قدري. كنت أسأل الشيخ ياسين رشدي الله يرحمه، الله عايز يرحمه. أعرف ربنا راضي عني ولا لأ. يقول لي سهل أوي. أقول له إزاي؟ يقول لي شوف أنت راضي عنه ولا لأ. لأن هو يقول رضي الله عنهم رضوا ورضوا عنه، عنه. يحبهم ويحبونه، ثم تاب عليهم ليتوبوا. كان سيدي أبو الحسن الشاذلي يقول اللهم تب علينا توبة سابقة إليك منه. يحبهم ويحبونه. انت رايح تصلي عشان ما تخشش النار وهتخطف العصر بين شوطين المباراة، ولا قلبك بيدق انك رايح تقبل ربنا أرحنا بها يا بلال وجعلت قرة عيني في الصلاة؟ ده هنا في حب وفي شوق وفي أنس وفي ذكر. اوعى تعمل عبادة وانت متضرر مش محتاجها. مم. يا عبادي في نفس الحديث لو أن أولكم وآخركم اجتمعوا على أتقى قلب رجل منكم ما زاد ذلك في ملك شيء. يا عبادي لو أن أولكم وآخركم اجتمعوا على أفجر قلب رجل منكم ما نقص ذلك من ملكي شيء. يا عبادي إن هي إلا أعمالكم أحصيها لكم، فمن وجد خيرا فليحمد الله، ومن وجد غير ذلك فلا يلومن إلا نفسه. لازم تفهم إنه كله بأمره. كل سنة وأنت طيب. حضرتك طيب. مش عايز اخلص والله، بس جاوبني على كل الاسئله وانا أنت عارف عارف إن حضرتك عدى ساعة مستعجل. وربع أنا ما حسيتش. بجد؟ طب الحمد لله. المهم حضرتك ايه، مستمتع يعني. انا أنا شخصيا مش مستمتع، انا طاير. الحمد لله. الحمد لله يعني. ربنا الحمد يبارك. لله. طيب عشان عارف حضرتك قدامك عايز تلحق ترجع اسكندريه. لسه ما قلناش الدعوة. هنقول الدعوه انت ده قلت لي ايه اكيد. الدعوه اللي هتقولها والناس ده اللي في يعملوا دعوه، ايه؟ لا ده في انا قلت دعوه. نمره واحد يفتح عينيه، اه وهنقول حاجتين بالليل يتعاملوا او ثلاثه. اللي يقدر يعمل واحده هنديهم الاسهل فالاصعب. يلا. الاسهل بسم الله الرحمن الرحيم 21 مره قبل ما انام. بس. اوكي. واذا قدرت قبل ما تعمل اي حاجه وتفتكر تقول بسم الله الرحمن الرحيم اعمل كده. سهله. سهل. الاصعب شويه اول 3 ايات من سوره الانعام، اول اذا 3 قريتهم قبل ما تنام مم. يستغفر لك 70,000 ملك حتى تصبح. فأنت نايم 8 ساعات عدد شغال. و70,000 ملك بيستغفروا لك. الله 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 الله، إيه الدلع اللي أنا فيه ده؟ بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون
هو الذي خلقكم من طين ثم قضى أجلا وأجل مسمى عنده ثم أنتم تمترون وهو الله في السماوات وفي الأرض يعلم سركم وجهركم ويعلم ما تكسبون. ثالث حاجة سورة الملك هي المنجية من عذاب القبر، صفحة وش وظهر، تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. دي المنجية، ده البروتكشن بتاعك في السفر بتاعك 7-8 آلاف سنة. 3 حاجات دول. الدعوة يا أول الأولين ويا آخر الآخرين ويا راحم المساكين ويا ذا القوة المتين، يا ودود يا ودود يا ودود يا ذو العرش المجيد، يا فعالا لما تريد. أسألك بنور وجهك الذي ملأ أركان عرشك أن تكرمني برؤية وجهك الكريم، وأن لا تكلني إلى نفسي طرفة عين ولا أقل من ذلك، وأن تجمع بيني وبين حبيبك المصطفى صلى الله عليه وسلم ظاهرا وباطنا يقظة ومناما كما جمعت بين الروح والنفس، يا جامع الناس ليوم لا ريب فيه، يا ذو الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم، يا من لا إله إلا هو، أنت لا إله إلا أنت، أنت الأول فلا شيء قبلك، وأنت الآخر فلا شيء بعدك، وأنت الظاهر فلا شيء يشبهك، وأنت الباطن فلا شيء يراك، أنت الواحد بلا تكبر، وأنت المدبر بلا مشير، يا منزه عن كل نقص، يا سلام يا قدوس. وصل اللهم على سيدنا عليه أفضل محمد الصلاة والسلام. وعلى آله وصحبه وسلم. أفضل الصلاة والسلام. مش عارف ليه حضرتك بتدعي الدعوة دي، بزعل من حاجة، بزعل إن أنا بكون نفسي أسمع الدعوة دي في صلاة الجمعة. دعوة بحسها للبشر كلهم اللي حضرتك بتقوله، ما فيهاش نصرة للمسلمين بس. وفي واحد طلع يخطب مرة مع جماعة من أمهات دول، قال الحمد لله يا رب المسلمين، واحد قال له العالمين قال الحمد لله يا رب المسلمين، قال له طالما هم رب العالمين بتعملوا فيهم كده ليه؟ ما تسيبهم، لا حول هو الله. حر واخلاقهم، عمل ده طويل وده قصير، ده تخين وده رفيع، ده غبي وده ذكي، ده بيفهم وده ما بيفهمش، احمد ربنا. خلي بالك كل واحد مبسوط قوي من مخه وزعلان قوي من رزقه، اعكس، ارضى برزقك وحس انك اقل الناس، صح بس كده هتستريح. صح صح والله صح. خاف من إيه؟ اخاف من ايه؟ اخاف من الشك، من لازم يبقى يقيني بالله، يقيني في علم يقين، في عين يقين، في حق يقين. واحد قريبي بقول له صلي، قال لي مش هصلي، قلت له هتخش النار، قال لي خش النار، كان معايا كبريت في ايدي، قلت مولعه وحطه في راسه، لعوني. قلت له انت خايف من عود كبريت ومش خايف من النار، بتقول اكل بعضي بعضا. فدخل واحد قال لي يا ابني ما لازم، فالخوف ان نعوذ به من السلب بعد العطاء وكفران النعم وحرمان الرضا، لانك خير كتير قوي بيجيلك وانت دايما باصص للنص الفاضي اللي في الكوبايه اللي مش عندك. فده اللي انا بخاف منه، ان انا اتزحلق واغلط الغلطه دي، بس ان شاء الله بيه هيحفظني مش بنفسي. دايما. اياك نعبد واياك نستعين. حلو أوي، حلو أوي. السؤال اللي لسه معرفتش إجابته لحد دلوقتي، اتوبيس كام بيروح فين؟ انت عارف اللي بيقول لسواق التاكسي تاخد كام وتديني فين؟ هو لسه راكب، قال له هات اللي تجيبه وانزل هنا بس. هموت. يا دكتور عليك والله. طيب لو الزمن رجع مش قادر لا اضحك كويس. انت عارف عادل امام لما يبرق له بتاع يضحك، عمر الحريري في البتاع. هديك نكته كمان، الدنيا في نكته. حنوتي دخل على حنوتي لقى قدامه بطه، قال له كلنا لها، قال له ما حدش واخد منها حاجه. يا ربي. ماشي. طيب لو الزمن رجع بيك يوم واحد بس، تختار يوم ايه وليه؟ يوم ما دخلت المدينه اول مره. بس ليه بقى؟ حصل لي جذب، اتخطفت في مارس 89 1409 في شعبان، وأول لما دخلت
الكعبة فتحوا باب الكعبة ورفعوا ايديهم لفوق، كان ترحيب يعني، تحس ان ربنا بيدلعك بس كده. الله. طيب معانا تراديشن كده بنعمله. السؤال الضيف اللي فات سايب لحضرتك سؤال، وحضرتك هتسيب سؤال الضيف اللي جاي. فسؤال الضيف اللي فات بيقول لحضرتك: لو شلنا كل التصنيفات والتسميات، انت مين؟ إني عبد الله. لو تقولي الكون كله أقوله في كلمة واحدة: لبيك. لأن إحنا قلنا بلى لما أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذريتهم، قالوا بلى، فاللي لبى عد، بس لبيك إني عبد الله، للبى عدى. بس سهل كل عد ممتنع، عد، سهل ممتنع والله العظيم. فيهاش حاجات سهل تانية. بس. هو سيب نفسك. يعني إيه إسلام؟ يعني تسليم، يعني سبمشن، يعني سرندر. واستعين بأربع حاجات: الصبر والصلاة والتسليم والرضا، كله بأمره اللي في علمه هيتم. الحمد لله رب الحمد العالمين. لله، الحمد لله. وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. ده مش ناون، ده adjective، ده مش اسم، دي صفة. يعني إيه؟ يعني لولا إنك رب العالمين كنا رحنا في داهية. واحد أعرابي سأل الرسول صلى الله عليه وسلم: من يحاسبنا يوم القيامة؟ قال الله. قال الله ذاته؟ قال نعم. قال نجونا ورب الكعبة. قال كيف؟ قال إن الكريم إذا قدر عفا. لو الملائكة يوم كذا عملت كذا، ركنت غلط، شتمت واحد، لكن رب العالمين ماشي. تعرف الراجل اللي عنده 49 حسنة ولسه له واحدة عشان يكمل 50 يخش الجنة، فراح لواحد زي حضرتك عامل 97% والفردوس الأعلى من 95، قال لك يا شادي أعطيني حسنة يا شادي. قلت له لا، أي نعم الفردوس الأعلى من 95، بس يعني ال 97 الطراوة فيها أحلى والمنظر أحلى. فماشي لقى واحد قاعد كده، قال له تعالى زعلان ليه؟ قال له عايز حسن. قال له اتفضل. قال له بجد؟ قال له انت عندك كام واحده؟ قال له ما عنديش غير واحده بس. فقال لي انت تعدي. فرب العزه قال له انت اكرم مني، خد بيد اخيك الى الجنه. فربنا كريم، بس الله. عنده 100 جزء من الرحمه. جزء واحد نزله الدنيا كلها من يوم ادم ليوم القيامه، واللي فيه الحيوان بيرحم ابنه انه بيشيل ايده من عليه عشان ما يتعبوش. و99 جزء هيتوزعوا يوم القيامه. احنا بنجمع فلوس وذهب وعقار ودولار. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. نجمع ايه؟ فضل الله ورحمته. رحمته انما انا رحمة مهداه وما ارسلناك الا رحمة للعالمين. لكم في رسول الله صلى الله عليه وسلم اسوة حسنة. اخلاقه، جماله، طيبته، حنانه. وفضل الله ان الله هو الله. نعم الرب انت. سيدي ابو الحسن الشاذلي يقول لك ايه؟ نعم الرب انت. يقول: لقد كانت ليلة البارحة ليلة القدر، وكانت ليلة عظيمة، وقد رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال لي: يا علي، طهر ثيابك من الدنس تحظى بمدد الله في كل نفس. قلت: وما ثيابي يا رسول الله؟ قال: إن الله قد خلع عليك 5 خلع، garments، ملابس: خلعة المحبة، وخلعة المعرفة، وخلعة التوحيد، وخلعة الإيمان، وخلعة الإسلام. فمن أحب الله هان عليه كل شيء، ومن عرف الله صغر لديه كل شيء، ومن وحد الله لم يشرك به شيئا، ومن آمن بالله أمن من كل شيء، ومن أسلم لله لم يعصاه، وإن عصاه اعتذر إليه، وإن اعتذر إليه قبل عذره، فعرفت يومئذ معنى وثيابك فطهر. الله يا دكتور. الله. السؤال بقى اللي هسأله: الله، يعني بص والله انا بنسى وحضرتك فاكر. طبعا. قال له: لسه فاكر قلبي يديلك أمان، ولا فاكر كلمة هتعيد اللي كان، ولا نظرة توصل الشوق بالحنان. لسه فاكر كان زمان
كان زمان لسه فاكر، كان زمان، كان زمان. اللي يحب ربنا يغني، اللي يحب ربنا يزقطط، اللي يحب ربنا يبتسم، ما يشيلش هم حاجة، لأن إن معي ربي سيهدين. ابني ماشي مع أبوه مش عامل هم هيركب إيه وهيعمل إيه. إيه السؤال بقى اللي أسأله؟ مش عارف. السؤال إيه السؤال؟ إيه السؤال؟ إيه السؤال؟ إيه أكبر نعمة أنعمها ربنا عليك وأنت بتحمده عليها في كل لحظة؟ حلو قوي، سؤال جميل. ده حتى هيخليه مش بس يفكر فيها، هيخليه يحمده عليها في كل لحظة كل ما يفتكرها. صح صح، هو بس ريمايندر، كده. سؤال ريمايندر خطير يعني. مش عارف اشكرك ازاي والله، مش عارف يعني. والختمة اللي حضرتك ختمتها بأغنية أم كلثوم دي ترجعني للمقدمة اللي أنا قلتها. كل الحاجات اللي قلتها حضرتك قلتها على حضرتك، ومن أهم الحاجات قعدتك الحلوة ربنا يبارك فيك، والله، ربنا يكرمك. وسهولتك وسلاستك وسهل في كل حاجة، مع إن بتعمل كل حاجة صعبة يعني. أنت في حاجات كلها صعبة، كان زي ما قلنا كده في البيزنس أو يعني في الدنيا أو في الآخرة أو كل حاجة مسهل الموضوع تماما. هننهي بأبيات شعر. يلا بينا. عليك بتقوى الله إن كنت غافلا، يأتيك بالأرزاق من حيث لا تدري، فكيف تخاف الفقر والله رازق، فقد رزق الطير والحوت في البحر. من ظن أن الرزق يأتي بقوة، ما أكل العصفور شيئا مع النسر. تزول عن الدنيا فإنك لا تدري، إذا جن عليك الليل هل تعيش إلى الفجر. فكم من فتى أمسى وأصبح ضاحكا، وأكفانه في الغيب تنسج وهو لا يدري. تعيش 1000 و2000، فلا بد من يوم تسير فيه إلى القبر. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. ربنا يغفر لنا ما لا آمين يا تعلمون رب. ولا يؤاخذنا بما تقولون. آمين. وربنا يسعد الناس كلها ويجعلهم كده فرحانين بالله وفرحانين برسول الله صلى الله عليه آمين وسلم، يا رب. ويغيروا الوجهة. منكم من يريد الدنيا ومنكم من يريد الآخرة، وللآخرة أكبر درجات وأكبر تفضيلا. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. يا راجل يا جميل، سقف بقى يا جماعة على كده نلحق نزوق. شكرا لكل واحد كمل معانا للآخر. لو لقيتوا الحلقة دي مفيدة وتقدر تساعد حد تعرفوه، ابعتوها له، يمكن تكونوا سبب إنه يلاقي نفسه ويعرف إن ربنا خلق كل واحد فينا ومعاه مجموعة هدايا غير أي حد تاني. حاول نعيش من غير ما نعرفها ونستفيد منها ونفيد اللي حوالينا.